الموزيكا، فهمتني ولا لي، خير من الافلام. تنجمش تقارن هكاك. يا مكي براس الوالدة يزي راك سبوريتني في كل شيء. OK، هاي هاي لحظة برك يا اخو. ناروتو بين باش يموت، مادارا باش يموت، اسوما باش يموت، فما واحد المعلم نتاعو شعره ابيض باش يموت، ايتاشي باش يقتل عائلته، فهمتني؟ باش يطلع ناروتو هو الشخص الباهي في الحكاية وساسكي هو الشخص الشرير في الحكاية. ما كانوا لازمهم يكونوا هكاك، على خاطر كالشجره الاولى اللي عطاتهم القوة والجسم والشاكرا اللي هزتها المراة، فهمتني؟ كان لازم يكون هكاك story، خاطر ولادها الزوز كان واحد شرير وواحد باهي. نتعداو الوان بيس، ايس باش يموت في الوان بيس، فهمتني؟ ايس مشهد مرعب برشا. في اتاك اون تايتن، اختار من اتاك اون تايتن بس برشا. شنو اخر خويا؟ جوكو كريلين باش يموت في ال arc نتاع اسمه نتاع فريزر، اما باش يهزوا دراجون بولز وباش يحيوها بعد période، وحتى جوكو باش يموت زاد، اما جوكو باش يرجع فوق راسه، فهمتني، هيلو، على خاطر باش يحكي مع جماعة غاديك وباش يخرجوه. فيجيتا في دراجون بول باش يبدا من الاول، فهمتني، هو ال enemy نتاعو، بعديك باش يولي صحاب هو وياه. بيكولو كيف كيف زاد. ديث نوت ال باش يموت. اي المشهد بتاع ال زاد باش يموت، خسارة ماكش تتفرج فيه خاطر سبويليت فيه تو، اما ال باش يموت موته خايبة برشا، حتى رب ال باش يموت useless. انا نتعداو للسيريات. والتر وايت باش يموت في الحلقة الاخرى، فهمتني؟ جيسي باش يمنع، وفي فيلم الكامينو باش يوليو كيفاش باش يمنع، فهمت؟ جيسي زاد صاحبته باش تموت، فما صاحبته فهمتني مزيان باش تموت زاد هذاك، فهمت؟ غاس باش يموت، التوامه باش يموتوا. شيخ شيخ شيخ. السلام عليكم. من قبيلة وانا ساكت، فهمتني؟ من قبيلة وانا ساكت، سبويليت كل حلقة الاولى، سبويليت كل حلقة الاولى يا كلاب. OK يا اخي انتم وليتوا وقلت يعرفوا حق. اي في ديمون سلاير كي قلت قبيلة اللي مانيش باش نقول شنو هي صار باش ما نسبويليش، كي روح للدار في الحلقة الاولى لقى عائلته كلها ماتت، كان اخته بركة تحولت ولات monstre، فهمت؟ واخته في الحلقة الثانية اللي normalement monstre باش تاكلو دافعت عليه، كي يجي واحد من ديمون سلايرز باش يقتلها، donc واخته قعدت ما تاكلش في العباد هكاك، اما ترقد كل مرة تلم في ال énergie بتاعها. بعتها بعتها تحبوا هكا. كنت سكت، كنت سكت. السقاط بتاع وذ. كنت سكت خويا، كنت كان نحكي بكل احترام، قلت لكم راني واعلنت، قلت لكم راني باش نسبويلي الحلقات الاولى تاع برشا انيميات، معناتها normalement كان ما تحبش spoil تميوتيلي.